السلام عليكم بنات. اليوم جيت نشارك معكم واحد السناك اللي كيجي لذيذ بزاف. كنحتاجو فيه المقادير: عندي املو، عندي الشوكولات، وعندي التمر، وعندي شوية اللوز كركاع. كنجيب التمر نحاول يكون طايب بزاف، كنحيدو العظيمات ديالو، كنسرحوه مزيان، كنهرمش داك اللوز والكركاع. تقدر السيدة دير غير اللوز ولا دير غير الكركاع. كنهرمشهم، كنسرحهم على التمر ديالنا من بعد ما سرحناها، ونحاولوا نضغطوا عليها بالكاس باش تسرح مزيان. هنا كندهنوها باملو، كنسرح التمر مزيان، كندهنو باملو، كندري فوق منه داك اللوز والكركاع اللي هرمشت، وكندهنو بالشوكولات كامل، كنغطي المقادير كاملة بالشوكولات. وهنا كندخلو للثلاجه حتى كيشد راسو مزيان، وكنخرجو كنقطعو بالطريقه اللي بغيت انا ديال ها الشكل ديالو النهائي. بالصحة والراحه. الى عجبكم ما تنسوناش ب like واشتراكات ديالكم، وبالصحه والراحه.